كوكو البنات، صافا اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد لو شيئين اول مره كنديرو، وفات ماشي اول مره فايت اللي تقديت منه، ولكن اول مره كناخذ بزاف ديال لي زارتيكل. و هاد الفيديو كنبارطاجي مع البنات اللي شويه طبوزات. دونك خديت من عندهم دي زارتيكل وصدقت غلطت في، ماشي غلط، كيحسب لي راسي واش غليظه بزاف، ساعه صدقت ماشي غليظه بزاف. انا كندير لا تاي اكس لارج، ومع قلت هما سي دي تاي شينوا، قلت زعما غادي يكونوا صغيورين، اضطريت انني ناخذ دو تاي دو بلس فوق من لا تاي ديالي. خديت دو اكس ال. صدقوا لي تاي جاوني شويه كبار، لي تيشيرت جاوني شويه كبار، مي بون ماشي عيبين، صافا زعما نقدر نلبسهم. وبغيت نعطي نصيحه للبنات اللي غادي يشريو، يقراو لي كومونتير ديال لارتيكل، لي كومونتير اللي كاينين لتحت اللي مبارطاجين الناس، ويشوفوا لي فوتو ريال ويعبروا ياخذوا سنتيم، يعبروا لا باترين، يعبروا لو تور لا تاي. المهم هما راه كيعطيوكم شنو غادي تعبروا، نتوما تعبروا طبقوا داكشي اللي كيديروا باش تجيكم لا تاي هي هذيك. سينو انا جاوني زعما زعما الا كديري اكس لارج غتلقاي عندهم اكس لارج، اكس لارج غادي تجيك زعما على حساب هادشي اللي شفت انا. بون ما كثرش عليكم الهضره، ندوزو نشوفوا لي زارتيكل. غادي نبداو بهادو، ما عرفتش شنو غادي نسمي لكم هادو، فين غنصنفهم. المهم خديت هاد العيبه هادي ديال الصيف، هي راه شبيكه ولكن زوينه. هادي خديت لا تاي، انا كنلبس 37، خديت 37 جاتني هي هذيك. دونك زعما لا تاي خذوها اكزاكت، وقراو لي كومونتير قبل ما تاخذوا لارتيكل ديالكم. بون هادي جات زوينه ملبوسه، سورتو مع لي جين جات فنه. نتوما والخدمه مخدومه متقونه، زعما ماشي ديك الخدمه ديال دوز حيد، الخدمه متقونه مخيطه على حق وطريق. هادي انا عجبتني، نعطيها 10/10. كنشجع الواحد ياخذها. هيا ما عنديش كيفاش ندير نقيس لكم، ما عنديش لا سباس وما عنديش الرينغ لايت اللي زعما غتبقى شاده ديال التليفون. المهم انا دايره غير واحد اللعيبات باش فين حاطه التليفون. هانتوما كتشوفوا هذه حتى هي زوينه متقونه، عجبتني. ندوزو لي صاك. لي صاك هاد لي صاك هذا زوين، عجبوني لي كولور ديالو. هو هي لاشين اللي فيه كيفاش دايره، نحلي لكم الداخل. هذا صاك زوين صغيور، الحاجه الوحيده اللي فيه شويه ديال الريحه، ماشي هذيك، مي بون قلت انا الريحه غادي تحيد، وتقدروا تهزوه حتى هكذا. هكا عرفتي زوينه البنات، يعجبكم زوين، عجبني هذا لو صاك زعما بارابور لو بري زوين. بقى كيدير شي لا قال 100 درهم، ما عقلتش والله ما عقلت. المهم ما كملاش، يا اما 100 درهم، المهم ما فايتش 100 درهم. زوين عجبني. خديت هاد لابوشيت، هاد لابوشيت هي زوينه، بنت لي في لي فوتو كانت بنت لي صغيره، صح منين جات هي كبيره. هادي تقدري ديري فيها الماكياج، تقدري تديها معاك للبحر، ديري فيها لي برودوي ديالك. وفيها هاد اللعيبه هادو وقيله عاقل عليه كيدير شي 43 درهم. هذا زوينه لا بوشيت. ناخذ واحد لو صاك، هذا
هذا ندمت عليه الندم الشديد، ما عجبنيش بالمره. لقيتو سولدي داير شي 83 وقلت غادي ناخذو حيت بان ليا كبير، قلت زعما يصلح للخدمه وكلشي، ولكن لا ماتيغ شنو نقول لكم، دايره بحال دوك لي تروس ديال الحمام اللي كنديو معنا للحمام، هذيك لا ماتيغ ديال ديك هي ديك لا ماتيغ ديال الميكا بحال هكاك. و هو مخيط مزيان وكلشي، ولكن ما بانش ليا صحيح، ماشي ديال الثقل، هذا ما عجبنيش. هذا جاني بحال تخربيقه وقدروا يضيعوا فيها الفلوس. ما عندنا ما نديرو دابا جا حتى هاد الهزه هادي ما عرف، انا بان ليا ماشي هو هذاك، بان ليا ما صحيحش، ولكن منين نهزو ما عرفتش. غنحاول نتقلو شويه ونشوف واش غادي يصبر ولا لا. غير هو حاجه وحده اللي فيه زوينه، واخيرا الا هزيتيه في الشتاء ما يدخلش لك الماء حيت بلاستيك. دونك هذه هي الحاجه الوحيده اللي فيه زوينه، سينو انا ما حملتوش. دونك شنو اخر شنو انا مع حادقه بزاف. خديت واحد لي طابليي، وهاد الطابليه هادي واقيلا هما دايرينها غير دوك البنيوتات الصغار، ما دايرينش بحساب الغلاضات. هي جات قدي، ولكن جاتني زعما كون كانت شويه كبيره كانت غتكون حسن. المهم كدوري هذه كتسديها هنا، المهم كتسد من هنايا، كاين واحد لوطرو كتخشي فيه هذا وكتقدري تسدي. سينو هي هذه، ما عرفتش واش تبان لكم، هي هذه فيها واحد جوج ديال الجويبات من هنا زوينه. هذه كدير واقيلا ماشي واقيلا كدير شي 25 درهم واقيلا، 25 درهم. سمحوا لي على هذا التقطاع هذا. شنو اخر؟ المهم جبت هذه ديال الصباغه، عرفتي لو بو صحيح ديال بصح صحيح زوين، احسن من هذوك اللي كيتباعوا عندنا حنايا مكتوبه فيهم ما عرفتش شنو هذاك الشيء. المهم هذه زوينه، جات هي والبانسول ديالها، هذه عجبتني، دايره واقيلا 30 درهم. هذا الفوي هذا عرفتي شحال زوين، ما تشقيوش ريوسكم تبقاو طرب. شوف دير هكا، كديري هكا ما تيبانش هنا، عرفتش واش تتبان لكم كدور ولا لا. كتبركي عليها غير هكا من الفوق وكتبدا هي تطرب. شوف غادي تطربي بها غير البيض ولا الكابوتشينو الا بغيتي تطلعيه، ولا شي عجينه ديال كيكه تكون ما ثقيلاش، تكون العجينه ما ثقيلاش، هذه غادي تقضي الغرض. هذا زوين، هذا واقيلا داير 40 درهم. المهم انا كنشير عليكم في لي بري، ماشي كنشير هما هادو لي بري تقريبا. خديت هاد البتي بوشيت صغيور، هذا غير بحال بزاطو ديري فيه التليفون. الى هذا ريحته خايبه، شي بحال ريحه الحوت. بون هذه حتى هي زوينه، ما عرفتش الا تشمشوا واش تمشي الريحه ولا لا. هذه زوينه، ديري فيها التليفون، ديري فيها فليساتك، زويون. هذا 30 درهم. هذا واحد البزاطم صغير صيفطوه ليا كادو. هنايا ندوزو الحوايج. هنايا خديت واحد لا روب، هي اون روب لونغ سبور، هذه جاتني كبيره عاد نديها نقصها. خديت فيها نتوما كيف ما كتشوفوا، خديت لو 2 اكس ال هي اللي خديت، وجوني كبار. المهم انا نحاول نخلي لكم نوريكم لي فوتو ديالهم. هنايا هي طويله، فيها جويبات في الجناب، فيها جويبات وفيها لورغونزا من التحت.
هي زوينه لا ماتيغ فنه. لا ماتيغ جات بحال فيها الكوطون، واقيلا فيها الكوطون وفيها بحال الفيسكوز جو بونس. نشوف لكم لا كاليتي. فيها 60% كوطون و 32 بوليستر. دونك مقطنه. حتى انا راه عاد اول مره زعما هذه يلا المره الاولى اللي غادي نشوف فيها هذا لا ماتيغ، ولكن ملي شفت المره الاولى قلت هذه واقيلا كوطون. بون لا ماتيغ زوينه، لا كوب زوينه، لا روب زوينه. صوف كو جاتني زعما كبيره، غادي نقصها. ماشي مشكل، غادي نقصها في الطول وغادي نقصها في العرض. بون هذه زوينه. باش زوينين كيصيفطوا لك الحويجات في هاد الخنيشات ديالهم. هاد لوز عجبوني، بعدا ما كيجيوش مكرفصين وكيجي داكشي بيان اونبالي. خديت هاد لا تونيك حتى هي جاتني كبيره، جاتني واسعه. صوف لا ماتيغ ديالها زوينه، دايره بحال لاسوا، لكن راه ماشي لاسوا، غير بحال لاسوا. شوفوا لا ماتيغ ديالها شنو هي. دونك هنايا ما دايرينش لا ماتيغ شنو، ما دايرينش لا ماتيغ شنو هي، دايرين غير بوليستر 100% بوليستر، ولكن زوينه ومبرده. هذه غادي نشوف الا لقيت كيفاش نقصها. تبارك الله ما لقيت شيء، ما عندي ما ندير. نحاول نشوف. فيها هاد الصديفات والكميمات دايرين هكذا، زعما زوينه ومبرده للصيف. وخساره كنتمنى زعما الا ديتها للخياط يعرف ينقصها ليا. بون شنو اخر هاد لو عاود، هذا زوين جا قدي، ما فيش مشكل زعما واخا جا واسع، ولكن ماشي مشكل. هذا جا كولفي من القدام ومن الظهر، وفي هاد الشبيكه هادي في الكتاف. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، والشبيكه راه رطيطبه، جونغ ما غادي دير لك لا حكه، ما غتضيقك ما والو. زوينه الشبكه ديالو، وحتى لا ماتيغ فنه. هادي شوفوا حتى هي لا كومبوزيسيون ديالها مناش. هادي 80% كوطون و 20% بوليستر. دونك هادي زوينه دو او بزاف، عجبني مع الجين، جا زوين. تيشيرت في لا فوتو بان ليا زوين، وحتى ملي جا زوين ماشي خايب، غير لا ماتيغ لقيتها كوطوني، جا بحال لا ماتيغ بحال ديال البيجامات، ولكن تقدري تلبسيه بوغ طول لي جور، تقدري تلبسيه للخدمه وصافي. وإلا خارجه هكا تقضي شي شغيل. بعدا هذا مقطن، ما غاديش يزنتك، كيبقى زوين. هذا راه شويه طويول، كيجي هابط على لافاس. زوين هذا تا هو زوين، عجبني. خديت هذا التيشيرت حتى هو جاني شويه كبير، هذا تا هو يقدر يتنقص من العرض، ويقدر يتنقص حتى من هنايا، حيت ديزا غير الخياطه عاديه. دونك يقدر بون هو كولفي وفيه شبيكه دايره، هانتوما كيف ما كتشوفوا. دومي مونش، وشويه حتى هو طويل، وفيه شبيكه هابطه من القدام ومن اللور. زوين حتى هو، لا ماتيغ ديالو مقطنه. شوفوا حتى هو فيه هذا 65 بوليستر و 35% كوطون. دونك حتى هو زوين. انا تصدمت الصراحه من لا ماتيغ، ما كنتش كنظنها هكا، كنت كنظن غادي شي حاجه اللي هي عاديه بزاف. ساعه لا ماتيغ زوينه. وغادي نقول لكم عاوتاني ردوا البال بالنسبه للبنات اللي باغيين يشريو لي بيجاما. انا شفت واحد
شفت واحد البيجامه باطون ما عرفتش واش تزيرت، ولكن قلت لكم بالنسبه للبنات اللي باغيين ياخذوا لي بيجاما ما عرفتش اش جبت. انا شفت هاد البيجامه هادي هي والبنطلون ديالها عجبتني، بانت ليا سولدي، بانت ليا بشي 85 درهم، وقلت علاش لا ما ناخذهاش. منين حليت لو ساشي كنلقى غير تيشيرت، كنشوف فينا هو السروال. جيت يلا بغيت نكتب لهم ميساج، نصيفط لهم ميساج زعما راه صيفطوا لي غير تيشيرت ما توصلش بلو بونطالون. رجعت كنقرا في لي كومونتير ديال البيجاما كنلقى بلي هما كاتبين تيشيرت، دونك لا فوت مني انا ما رديتش البال، كاتبين تيشيرت بوندا ولي كومونتير ما قريتهمش. انا ما قريتش كاع لي كومونتير في هادشي، واقيلا كنت كنمشي لي كومونتير ولكن ماشي كنقرا، غير كنشوف زعما نايس بارفي ناناني نانانا، وكنشوف التصاور غير ما كنقراش لي ديتاي. كنتفاجئ باللي الناس كاتبين حتى هما غالطين، كيحسب لهم واش كتجي البيجامه كامله الوغ كو هي كيجي غير تيشيرت. والتيشيرت شحال غزال كيحمق البنات، كيحمق. عرفتي لا ماتيير ديالو رطيبه بزاف، وعجبتني البيجامه، عجبتني البيجامه بزاف. بون ردوا البال، ها هو التيشيرت. دونك هنايا عندنا خديت عاوتاني هاد لا تونيك وجاتني كبيره، هادي زايد بصح، هادي عجبتني ولكن جاتني كبيره بزاف. كنت كنظن راسي غليظه، صدقت انا ماشي غليظه، هادشي هو اللي زاد فرحني اكثر، قلت لهم انا ماشي غليظه. دونك هادي قلت لكم كتجي هكا قصيره من القدام، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. قصيره من القدام من هنايا، والظهر ديالها طويل ولكن سمحوا لي ولكن راه غزاله وسي دوماج، جات كبيره بزاف. هادي عندي هنايا واحد 4 ديال لي او، بحق ماشي ديالي، هادي ديال بنت حبيبي، دوزنا كوموند وحده نوريهم لكم. لا عندي غير 3 كاين هاد لو او هذا كيحمق غزال. هو راه في البلو سيال وفيه هاد لاسبرو هذا بالدوغي، عرفتي غزال كيحمق. لي مونج دايرين هكا، هو لاكوب ديالو راه دغواط الا لاحظتوا، ولكن كيجي زوين من البوس، والخياطه مفينيه ما فيها لا خيوطه لا حتى شي حاجه، زعما مخيط مزيان. هذا زوين حتى هو. كاين هذا تا هو ديال بنت حبيبي، هي واخده لا طاي ال كدير ام وخدات ال. هذا راه كيبين خصي تلبس مع ان ديباردور ولكن زوين. تا هو لاكوب ديالو دغوات، لي مونش تا هما دايرين بحال الاولاني، زوين هذا حتى هو. خدات هذا عجبني انايا بزاف، سورتو بهاد لي كولور هادو للصيف كيحمق. هذا حتى هو كيحمق غزال. كيف ما قلت لكم هي خدات لا طاي ال، دابا انا باش عرفت زعما كون خديت الاكس ال كون جاتني قيست هاد لي بول ديالها جاوني شويه مزيرين، دونك كون خديت الاكس ال لا طاي ديالي كانوا غيجيوني لي طاي هما هادوك. انا مشيت تنختار في لي غون طاي. المهم ماشي مشكل، المره الجايه الواحد يرد البال. خديت هاد بيوتي بلندر هادو زوينين،
لا تكستور ديالهم زوينه رطبين ماشي دوك القاصحين زوينين بزاف. دونك هادو زعما كنشجع اللي بغى يشريهم. خديت واحد لو بانسو حتى هو ديال الفوندوطا ما عرفتش شنو هو. خديت هاد البانسو هذا ديال الفوندوطا حتى هو زوين. لا كومبوزيسيون ديال الزغب من البلاستيك جو بونس، ولكن زوينه عجبني. ولي بانسو ديالهم انا شايفه البنات كيهضروا عليهم في لي فيديو زعما كيشكروهم. بون كما كاينين هاد لو شوشو هذا حتى هو صيفطوه ليا غراتوي حيت كنا درنا دو كوموند وصيفطوا لي البزيطون وصيفطوا لي هذا. دونك باقيين جوج ديال الحويجات اخرين. هادو دي مايو بلا ما نحلهم، هادو دي مايو ماشي ديالي حتى لي مايو زوينين ولا ماتيير زوينه. انا داك العام كنت خديت عندهم مايو صدق زوين، صدقات لا كاليتي ديالو زوينه، لا ماتيير زوينه. شنو اخر صوفكو هذا لا ماتيير ما كتنشفش دغيا في الماء. جونغ زعما ملي كتعومي بالمايو ما كينشفش لك دغيا حيت شويه غليظه. هادشي اللي زعما في هادي هي لا غومارك اللي كاينه على لي مايو. سينو زوينين. دونك لي مايو اللي بغا ياخذهم زعما بالتجربه مجربينهم زوينين. خديناهم حنا داك العام وعاوتاني هاد لا كوموند جات ماشي ديالي، هادو ديال بنت عمتي حتى هما قلبتهم عجبوني بزاف زوينين. وهاد لا كولور هاد الغوز فوشيا كتحمر. وخدينا دي لونات. هاد لي لونات هادو انا خديتهم زعما غير واخداهم نجربهم وصافي. صدقوا زوينين. مصيفطينهم في بعدا في البوشيت. هادي البوشيت ديالهم وعاد دايرينهم في البلاستيكه اللي هي هادي. وهادو نضادر عجبوني نضادر بزاف. بون خديت هادو الشكل ديالهم زوين. هادو عقلت عليهم دايرين 63 درهم. فيهم هاد الحجيرات هادو هنايا. واخا انا ما عنديش مع هادشي ولكن نقدر نحيدهم من بعد الا ما كانوش الا زعما ما كانوش يجرحوني. وخديت هادو هما بالبوشيت ديالهم مصيفطينهم في البلاستيك. وهادو خديتهم مارون. هذا الشكل ديالهم. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي خدينا وهادشي اللي بغيت نبارطاجي معاكم. وكنت باغا ننصحكم غير على ود لي تاي زعما ردوا معاهم البال وحاولوا تشوفوا لي كومونتير وشوفوا لي فوتو ريال. واللي ما متاكداش من لا تاي من الاحسن عبري، راه كتعبري لا بواترين، كتعبري هاد الدوره هادي ديال الكرش وكتعبري هنايا. دونك هادو 3 د الحوايج اللي خصك عبري وشوفي شنو. حيت كاين شي حوايج اللي كيجيوكم هادو، كاين شي حوايج اللي يقدروا يجيوك صغار، كاين حوايج اللي يقدروا يجيوك زعما كبارين. من الاحسن الواحد يعبر. سينو الحاجه الاخرى اللي بغيت نقول لكم زعما ردوا فيها البال هي على البيجاما اللي جاتني انا. جاني غير التيشيرت زعما كون رديت البال ما غاديش ناخذ انا تيشيرت ب 85 درهم وزعما غير ديال النعاس، ماشي زعما غتخرجي بيه ولا غير النعاس. مي بون صافي هادشي اللي كاين سيتو. هادشي اللي بغيت. المهم انا كنشجع على الواحد زعما ياخذ من شي ان لي بري ديالهم ريزونابل ماشي غاليين. وزعما الحويجات ديال ديما اللي غتحتاجي تلبسيهم كل نهار، جون غدا الخدمه، غدا تسخري، المهم غدا تقضي شي شغل. هاد الحويجات راه زوينين، ما كاينش لاش الواحد يكلف راسو يشري حوايج غاليين. هادشي اللي بغيت نقول لكم وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وغنحاول نبارطاجي معكم حويجات اخرين نشوف.
كاينين بزاف ديال لي زاشا. دابا نعاود ندير لكم فيديو، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، وشجعونا وشجعوا القناه راه بكم كطلع، الا ما كنتوش نتوما راه ما غاديش تطلع. واللي اول مره كيشوف دائما كنقول لكم اللي اول مره كيدخل القناه وكيشوف الفيديو ديالي يشترك في القناه ويفعل الجرس ويتسنى دائما الجديد. وخليتكم على خير وبيزوات وتهلاو في راسكم وبسلامه.